بدنا نحكي عن chapitre l'acide fort base fort. Qu'est-ce qu'un acide fort? Un acide fort est une substance qui se dissocie totalement en libérant H3O+. Alors qu'une base forte est une substance qui se dissocie encore totalement pour libérer OH-. رح نبلش نحن كيف نقدر نميز بين كذا رياكسيون حسب البي اتش لإلها. طب كيف بدنا نعرف إذا هي نوتر؟ نوتر يعني البي اتش نعرف إيجال أسات. سات هون أصغر من سات، هون أكبر من سات. طيب كيف هيدا الشيء بنعرفه؟ إذا نحن عم نشتغل على 25 دغري سلسيوس فإذا نحن عندنا البي كا او بيكون 14. طب البي كا او 14 يعني 1 دومي فوا 14 بيطلع عنا بي اتش سات. هون نفس الشيء إذا على 25 درجة 1 دومي فوا 14 سور 2 بيطلع عنا سات. فإذا نحن كيف نقدر إذا كانوا عاطينا رياكسيون نعرف إذا هي نوتر أسيد أو باز؟ إذا هون شو بنعمل؟ بنطلع حسب البي كا او لإلها وبنقسمها سويفون سي 3 ريغل هو أريتمي. حددت عنا السوليسيون إذا أسيد أو باز أو نوتر. إذا كنا عم نشتغل بميليو مثلا خلينا نحتسب الأسيد كلوريدريك اللي هو ال HCl. ال HCl كيف نكتب له الرياكسيون له؟ هو se dissocie totalement dans l'eau plus H2O نحصل على شو؟ على H3O plus Cl. طيب نعرف نحن انه هو حصلنا على الكونتيتي ل H3O+. طيب كيف نطلع البي اتش؟ الراجل الشهيرة الاسيفار مونلوج H3O+. بكون عندنا عادي كونتيتي هيدا سولفون ما بنشتغل فيه. فإذا بيكون عندنا كونتيتي أساسية بنشتغل فيها وبنطلع عنا الأسيد قد ايه البي اتش إله حسب شو؟ حسب الكونتيتي لل H3O+ اللي طلعت معنا. هيدا الشيء لازم نعرفه. فإذا دايما H3O+ بلس ليون سبيكتاتور، هيدا بنسميه ايون سبيكتاتور. ممكن مش بس سبيكتاتور يقولوا لنا عنه، ممكن يقولوا لنا ايون انديفيرون. ايون انديفيرون. شو يعني انديفيرون؟ يعني ما له عازل لقلب السوليسيون، يعني ما بيهمنا وجوده، ما بيأثر على البي اتش، ما بيعطي لا اسيد او بازيك، مثل ما هو بضل ما له وجود، هو بس ايونيك. ما تشتغل مي بيطلع لنا سائل. يعني البي اتش ما بيتأثر فيه. فإذا نحن بنرجع لل H3O+ وبنطلع البي اتش بهيدي الريج اللي هي مونولوج H3O+. الفور كثير هين عن الفهم ولا شيء. شو حيطلع لنا؟ حنعطي مثلا غير ال HCl، ممكن نعطي ال HBr، نفس المبدأ ما تغير شيء. ال HBr بالمي نفس الشيء، بالمي بيعطينا H3O+، بس شو الفرق؟ حيكون بقر المو، حيصير الايون سبيكتاتور اللي بقر مو، ما حيختلف عنه شيء، نفس المبدأ. واكيد قلنا البقر المو هي ايون سبيكتاتور انديفيرون بالمي وبالسوليسيون. فاذا من الطبيعي حيتاثر بال اتش بال H3O+ ونطبق الرياكسيون العاديه. في شغله مهمه لازم نعرفها عن الاسيد فار، انه نحن اذا عملنا ديلوسيون للاسيد فار كيف نعرف نعمل ديلوسيون؟ بنحط له مي. اذا حطينا مي بصير في عندنا فاكتور دو ديلوسيون. فاكتور دو ديلوسيون هو شو؟ دائما بيكون عندنا C1 على C2، يعني فينا نقول V2 على V1. المهم نحصل بالاخر على هيدا الفار، يعني C1 V1 égale C2 V2. فإذا هيدا هو الفاكتور دو ديلوسيون. En diluant un monoacide fort 10 exposants 1 fois، يعني عم نعمل له 10 exposants 1 fois، بيطلع عنا انه البي اتش لإله son pH هيها son pH va augmenter de 1 unité. قد اللي بنعمل له اياهم عدد المرات، الان هي تعتبر عدد المرات اللي عم نعمل فيها الديلوسيون. قد عدد المرات اللي عم نعمل فيها الديلوسيون بيكبر عنا البي اتش. هيدي فكرة الفار اللي لازم نعرفه. هلا بالقسم الثاني كمان حنشرح عن كمان الباز ورح نعطي دوزاج للفار مع فار. خلينا نفوت على الباز. الباز كثير هين كمان قلنا عنه انه كمان se dissocie totalement en libérant H-. كثير سهل. الرياكسيون اللي لإله
بي اتش ايجال بي كا او بلس لوج، عفوا الفورمول اللي فينا نطبقها لنجيب البي اتش بي كا او بلس لوج او اتش موان ام ا 25 دوغري سلسيوس قلنا بي كا او ايجال ا 14 يعني بي اتش شو بتساوي 14 بلس لوج او اتش موان. اكيد بيكون عندنا رياكسيون عاديه حيلا الاسفور بنحطه بالمي بيطلع عندنا كمان شو؟ بيطلع عندنا او اتش موان بدل اتش 3 بلس مع ايون سبكتاتور انديفيرون دو لو ما خصو بالمي ما خصو عفوا بالرياكسيون، بكل بساطه بس بيتاثر الميليو بالاو اتش موان ليبري وبتطبق القاعده العاديه اللي هي 14 بلس لو او اتش موان. كمان نفس المبدا من ناحيه الاسيد فور انه en diluant un monobase fort 10 exposants à la fois son pH moyen شو بده يصير؟ va diminuer alors qu'un acide fort va augmenter كمان de 1 unité اللي هي عدد المرات اللي نحن عملنا فيها ديلوسيون. هيدي فكره تعريف الفور كمان لكاسيد او كباز. اذا جينا نحن بدنا نحكي هلا حاعطي بس هيك ابليكاسيون صغيره عن هول التروا كيف نحدد الناتور للميليو اللي عندنا اياه. فينا نحن نعطي مثلا انه عندنا البي اتش بتساوي 6.8 اوكي، عندنا ميليو عنده بي اتش 6.8 هن عاطينا اياها، قالوا لنا عرفوا لنا هي السوليوشن نوت او اسيد او باز، وعاطينا نحن كدوني كمان انه عندنا البي كا او بتساوي 14. حتى لو ما اعطوكم اياها يمكن يقولوا لكم 25 دجري، لما 25 دجري نحن بنعرف انه هي 14 لحالها لازم نعرف هيدي الضمه، يمكن قبل ما يعطونا اياها. فاذا شو بنعمل؟ بنطبق معنا البي ان دومي بي كا او. ان دومي بي كا او قد ايه بتساوي؟ ان دومي ف 14 يعني 7. طيب عندنا البي اتش اصغر من 7 او اكبر من 7 او بتساوي 7، بنطلع هون ثلاث احتمالات. بنلاحظ انه البي اتش اصغر من 7، اصغر من 7 يعني مين؟ يعني هاي، يعني هو شو؟ بي اتش بتساوي هيك بنكتب 6.8 اصغر من ان دومي بي كا او اللي هي بتساوي 7، وبالتالي بنقول هيدي سوليوشن اسيد، وهيك حددنا شو طبيعه السوليوشن اللي عندنا اياها. فاذا من الطبيعي بيعطونا بي اتش، بيعطونا بي كا او، حتى لو ما عطونا اياها لازم نعرفها، وبنطبق الثلاثه فورمول بنقارنهم ونعرف شو هي طبيعه السوليوشن. هيدول صار براسنا الفور شهور. هلا حنحكي عن فكره بعد عنا الدوزاج. دوزاج فور كثير هين، فكرته بس رياكسيون دو دوزاج. نحن بنعرف كل شيء رياكسيون دو دوزاج يعني هي توتال. توتال يعني H3 O بلس بلس OH موان شو بيعطينا 2H2. هيدا ما عادش نعتبره هو يعتبر سولفون، صار عنا مي. بنعرف نحن اذا جينا الجمله الشهيره اللي لازم نحفظها انه à l'équivalence les réactifs réagissent en proportion stoichiométrique. شو يعني proportion stoichiométrique؟ يعني النمبر دومر ل H3O بلس اللي راح هو ذاته نمبر دومر ل OH اللي بيطلع. يعني اذا كان عندنا بشار فرضا عم نعمل بقلبه البشار H3O بلس، عم ننزل عليه شو من البيرات؟ عم ننزل عليه OH عم ينزل. اول شيء عطيه غازيرو مليو اكيد اسيد، ليه؟ نحن عندنا بالبشار H3O على الايكيفالانس بده ينزل OH قد اللي عندنا اياهم هون H3O بلس بده ينزل عليهم كونتيتي من OH. هيدا هو الفي ايكيفالانس. اوكي؟ فاذا لما تصير الرياكسيون انه النمبر دومر ل H3O بلس اللي عندنا اياه قد النمبر دومر ل OH وصلنا للايكيفالانس. من بعدها ايكيفالانس يعني وصلنا على مي، والمي شو هي؟ نوتر. فاذا البي اتش على الايكيفالانس ايجال ا 7. فاذا لازم نعرف اذا قطعنا الايكيفالانس، يمكن يسالونا شو هو البي اتش بعد الايكيفالانس. بعد الايكيفالانس لازم نعرف انه صار عم يصير في اكسير من الاو اتش، يعني هول H3O بلس اللي نزلوا عم يصير في عنا
قدهم او اتش موان، قطعناهم عم نزيد بعد اكسل من الاو اتش موان، زدنا اكسل من الاو اتش موان، فاذا بي اتش بده يصير بازيك. والعكس صحيح، يعني ممكن نحن نكون حاطين بقلب البرشام او اتش موان وننزل عليهم شو؟ من البيرات H3O او بلس. اكيد التي ايجال 0 بيكون بازيك على ايكيفالونس نوتر لانه حيصير عندنا مي، نقطع على الايكيفالونس بصير اسيد نتيجه الاشتراك بس. وهيدي فكره الدوزاج. بعد فينا نزيد عليها انه نحن عادي كل اسيد عنده نومبر دو مول ان ا، عنده كونسنتراسيون سي ا، عنده فوليوم في ا، نفس الشيء سي بي في بي ان بي، هول كلهم مختصين. لازم نعرف كمان انه عن الايكيفالونس عندنا سي ا في ا ايجال سي بي في بي. نفس اللي حكيناه هون، ما هيدي ان للاشتراك بلس يعني ان ا، وان للاو اتش مون يعني ان بي، ونحن بنعرف انه الان بتساوي هي سي ا في ا، ونفس الشيء سي بي في بي. ممكن يقولوا لكم اذا كنا عم نعمل هيدا الدوزاج باز باغ اسيد، ممكن يقولوا لكم جيبوا لنا الفي ايكيفالونس. طيب هون الفي ايكيفالونس هو في بي ولا في ا؟ اكيد الفي بي، لانه بالبيرات شو عندنا؟ عندنا في بي، فنحن عم ننزل ومنا بنقرا على البيرات قد ايه عندنا. بيكون عندكم السي ا دوني، الفي ا دوني، والسي بي اكيد، بتجيبوا منا الفي بي اللي هي الفي بي على الايكيفالونس. باغلب الاحيان لما نكون عم نحكي عن دوزاج بنستخدم هيدي الريغ لنطلع منها. ممكن اوقات يعطوكم هن الفي ايكيفالونس ويقول لكم جيبوا لنا السي بي، يعني اكيد بده يكون عندكم ان واحد، مستحيل اكثر من ان. واكيد اذا قلبناهم نفس الشيء ما بيتغير ابدا. نحن بنعرف قلنا قبل شوي انه نستخدم هيدا الريجل البي اتش ايجال مع لو كونسنتراسيون الاشتراك بلس. اكيد ما نضيع اذا معنا الاشتراك بلس وبدنا نجيب البي اتش عادي نفس الشيء بيسمون بي اتش، لانه اوقات كثير في ناس بتغلط بهيدي النقطه، عادي نفس الشيء عكسها وبيطلع. حكينا عن الديلوسيون، الدوزاج، واذا بدنا بس هيك نعطي فكره صغيره عن الجرافيك اللي بيطلع معنا بالدوزاج كرمال اذا في حدا ما بينتبه له. هيدي عنا هيك بيكون عنا اول شيء عادي سطور، بيطلع عنا هيدا السطور. في ميثود اسمها ميثود دو تانجونت باراليل. ميثود دو تانجونت باراليل هي بنستخدمها لنجيب الفي ايكيفالونس. اوقات بيكونوا عاطيكم الجرافيك وعاطيكم الكور وبتضطروا تعملوا الميثود دو تانجونت باراليل لتجيبوا الفي ايكيفالونس. عادي كثير هينه هي. بيكون تانجونت على اول فينا نقول سو او الدمي سو اللي بيكون بارتي كوربي، والثاني اللي بيكون كمان على تانجونت على دوزيام كور، بس اهم شيء يكونوا باراليل على بعض. والدروات الثالثه اللي بدي ارسمها بدها تكون اكويديستون دي دو دروات، وبدها تكون شو باراليل كمان عليهم، يعني تقريبا رح نرسمها تطلع تقريبا هون بتكون باراليل على الدو دروات، بتكون كمان اكويديستون دي دو. بيطلع عنا هيدا هون كنا عم نحكي بي اتش، هون كنا عم نحكي في بي، اذا كنا عم نعمل او اتش نون بار اتش 3 بلس، هيدا هون بيعطينا في بي او، وهون اكيد شو بي اتش او، البي اتش ا ليكيفالنس. وهيدا بيكون عنا اهم الافكار اللي انطرحت. اكيد اذا كنا نحن عم نعمل ديلوسيون، في ديلوسيون يعني المفروض قلنا البي اتش شو بالديلوسيون للفار اسيد فار بيكون في عنا اوغمونتاسيون دو ان يونيتي. اوغمونتاسيون دو ان يونيتي للفار يعني بدها تعلى، الكور بدها تصير بهذا الشكل. بس لازم نعرف انه ما بيتغير عنا الفي بي، نافكتو با لو في بي، بس فكرة انه الكور بتصير عم تعلى من ناحية الفار بتقل، من ناحية يعني من ناحية الفار البي اتش لإله بقل، اما من ناحية يعني باس فور بي اتش بقل، اسيد فور البي اتش بيكبر. وهيك المفروض نكون اعطيناكم اهم الافكار. كلنا بنعرف بس بعد فكرة اساسية لازم نعرفها انه الكونستانت كا او هي للمي شو بتساوي؟ بتساوي الكونسنتراسيون ل H3O2 H3O بلس مع او اتش موان
هيدي رياكسيون اوتو بروتوليز دو لو لازم نعرفها. هي على عفوا 25 دوغري سلسيوس بتساوي 10-14، يعني البي كا او بتساوي 14. واوقات كثير بيكون عندنا مثلا الاتش 3 بلس، ونحن بنعرف انه هي بتساوي 10-14، يعني فرضا حنعطي اكزامبل 10-7 الاتش 3 بلس، معنى الكا او بنجيب لنا 3 اوقات بنستخدمها كثير بحل اذا بيكون عندنا رياكشنات مع تابلو دافانسمون. هيك بنكون شرحنا الشابتر وهيدا كل شيء. ميرسي لكم.